السلطنة زي نعخني تداليو نعقي تداليو سلازي اتانا حنت معلتي مسحون زي تاكل كفليت از حج حيزلك الماس يزلخو سلطنة سقيلكا بقليلو بهابه تراخبه زمص سلطنة ايكونا مكنياتهم بوحدو 500 زخونه اوالد اب سلطنة زتساتيفن هيوتن ناي فقري زمدنن تقيرو صبق كوينو كرئي يدلي سلام كبرات حتي بفلاي دما اب سدت اب سعود عربن كبابي يمكنكن نرأسخنن نسدراخنن كتحجزا تسعرا زلخن جيغان حواتي كميلخن أنا نسخن سلام كتلوا ناي كل جزء ناتي تمنيتي بوزح جزء بوشت مسمر ويدما بإنبوكس اتصحفا لي حتوتات ازم سعويهم دارقا ناي كلاتكن تماساسالي زخون حتوتات اللوخن اتناي مجمرتا بحق انيا لبو زفكر النسب بخمي يركب ويدما بخمي يفلطو زبلي اتخالاي دما برحقت زولو فقري بخمي يعوت زبلي اتسالساي دما از سبزي ويدما اتحجم ساي زولو فقرنياي نعاي يربحني ديو ويدما يخونني ديو زبلي اترابعي دما بحرياتو تغيروني كم قدوم يكونن انتاي ككبر زبلي سلازي ازيوم دا مسلو حتوتاتن كالوت بوزحات حتوتاتن كاباخن يسمعي اتصقم جن ننحد حدكن نقولاتكن كملسلكن غيزي سلازي اقلني نقاليخن مليسلكن يخون نقاليخن دما كيملسكولكن كساب حجي صت الى كخون يخليه ግን ድማ ሕጂ ሓደ ዓብይ ነገር ንኹላትክን ዘካትትን ዘሐጉስን ዓብይ ዝባሃል ትሕዝቶ ሒዘልክን መጽእ ኣለኹ ማለት እዩ እና ክብራት ሓተይ መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ዩቱብ ዝህቦም ምኽርታት መብዛሕትኦም ዳርጋ ኩሎም ክበሃል ይከኣል እዩ ሓፈሻው እዮም ነገር ግን ሕጂ ነፍሲ ወከፍክን ሕድሕድክን ውሽጥክን ትፍትሻሉ ህይወትክን ትቕይራሉ ዓብይ ዝኾነ መንገዲ ኣዳልየልክን ኣለኹ ማለት እዩ ንሱ ድማ እንታይ እዩ ካብ ሎሚ ጀሚርና ንባዕልኺ ብደንቢ ጌርኪ ሃኒ እስኪ توعي زلاقنس زلوو فقري حازي زبل ارست زلوو ناي 15 معلتي فولي سلطنا هيوتكن نفسكن كل نغركن اتقيرالو كنجمر اينا مالتيو السلطنا زدما اب يوتيوب زيكونس بفولي مدب زدالو اب برايفت زغونه ناي تيليجرام جروب زوهاب سلطنا كابز نبكن سلطنا دما ازم سعو نغرات كتربح يخ اتقداماي كابز حلفه ناي فقر قسلي بخمي توصح زبليو اتخالاي دما تخكلنيا امون سب مخانو بخمي تفلطا زبليو اتسالساي دما برحقت زلو فقري نخعوت انتاي يدلي زبليو اتراوعي دما بحرياتو تغيروني انتاي كجبر زولو حتوتاتن وزته بتعمي ابزم 15 معلتي نريوم نغرات بتعمي بوزحات يوم جن اتم وانا زخونو نطبتات كنغركن يفتينا حجي مالتيو اب سدت كوين خاب ጭንቀት بخمي توصي كم اول بچنينت نخيسمعكي انتاي كتغبرلكي زامسولو بوزحات زخونو تمرتتات ابزوشت 15 معلتي كن مهار اينا كننركن ريد قينا نصبيكن علنا مالتي نسو طرح يكونن ناتكن ناي ولقخن زلو حطوتات بمول امون نحنا ناتكن حطو تقبلنا نملسلو عدل اماچاچينا علنا مالتي بلايف كلاتنا تاكينا حطوتاتكن نملسلو عدل اماچاچينا علنا مالتي سلازي السلطنازي ن15 معلتታት ዝጸንሕ ኮይኑ ንኹላኽን ንኽበጽሕ ብዝኽእል ኣዝዩ ትሑት ብዝኾነ ክፍሊት እዩ ዝወሃብ እዚ ማለት بواغا ناي حنت معلتي مسح طرح زيت اكل كفليت اترخو سلطنا ايو مالتيو اتان حنت معلتي تمسيخن تودا كفليت اوانا مسيخن جن نمولي هوتكن زخون فلطتن سلامن كتغزالا يخن نمزغاب دما بتعم ازيو قليليو او ديسكريبشن ويدما ابوتا كومنت زولو ناي تيليجرام ليك حنت غزا كليك غبرا ويدما اوغا شعو او مساعتكن كله زرزر حبريتا واغون قصر بانكن زغلص صحف كصنحكن كفليت مسفصمكن دما نتي زخفلكنالو مراغصي ويدما سكرين شوت بتليجرام تسدالي مالتي ات لينك ناي تليجرام يدما ابعلو اتزرزر مسوت حاويسو كصنحكن بعلو كوتاس تزرزر كتريو كلخن نامبكن ابزخركن قصر بعلو نحبركن كخيري حجيكن اتي او ديسكريبشن اقمتي زلخو ناي تليجرام لينك ويدما ابوتا كومنت امجمرتا خامطلكني نا اكليكيركن طرح ناو تليجرام كتكدا علكن مالتي شعو كم تخفلكن مرغاغصي ناب تيليجرامي اندحريكنا لي انا دما نافتي وانا زخونه جروب برايفت زخونه جروب نمهارلو ناو كحاوسكن ناو حاوسكن لينك كل خلكن مالتي امو داتا حدا نغرك نغركن يفتو از حجي حيزلكن مصي زلخو سلطنا سقيلكا بقليلو بهابه تراخبه زمص سلطنا ايكونال
ነዚ ትሕዝቶ እዚ ንምድላው ንዓኽን ዝኸውን ፍልጠት ምእካብን ኮታስ ኩሉ ነገር ንምጽፋፍ ልዕሊ 4 ወርሒ ዝኸውን ግዜ ከም ዝወሰደለይ ክትፈልጣ ኣለክ። ስለዚ ድማ ካብዞም 32,000 ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል እተን 25,000 ልዕሊኡ እንትኾና ኣብ ስደት ኣብ በረኻታትን ኣብ ሃገራትን ዓረብ ኮይንክን ንርእስኽንን ንስድራኽንን ክትቅይራ ጻዓርዓር ትብላ ዘለኽን ኣሕዋተይ ኢኻ። ስለዚ እዚ ኩሉ ጻዓር ኩሉ ስልጠና ውሕዳት ዝበሃላ ኣዋልድ ጥራሕ ተጠቂመናሉ ክሓልፍ ኣይደልን። እንተነኣሰ 500 ትኾነ ኣዋልድ ኣብዚ ስልጠና እዚ ኣብዚ ናይ 15 መዓልቲ ትምህርታዊ ስልጠና ናይ ግድን ክትሳተፋ ኣለክን ማለት እዩ። ምክንያቱም ብውሕዱ 500 ዝኾነ ኣዋልድ ኣብ ስልጠና ዝተሳቲፈን ህይወተንን ናይ ፍቅሪ ዝምድነአንን ተቀይሩ ጽቡቕ ኮይኑ ክርኢ ይደሊ። እዚ ስልጠና እዚ ንዓኽን ተዳልዩ ንዓኺ ተዳልዩ። ስለዚ እታ ንሓንቲ መዓልቲ ምሳሕ እውን ዘይተኣከል ክፍሊት ንሙሉእ ህይወትክን ዝኸውን ብርሃን ንኽትከፍተልክን ወይ ድማ ንኽትህበክን ዕዱል ክትህብኣ ኣለክን ማለት እዩ። ካብዛ ሕጂ ሰዓት ጀሚርክን ተመዝገባ ኣብቲ ስልጠና ክንራኸብ ኢና። ኣብ ቴሌግራም ፕራይቬት ዝኾነ ግሩፕ ሓሪፍ ዝኾነ መሰልጠኒ ማእኸል ክንራኸብ ኢና። ሰሰናይ ንዓኽን ቻው።